السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نفى الدولي المغربي ونجم باريس سان جيرمان الفرنسي خبر اغتصابه لفتاة فرنسية تبلغ من العمر 23 سنة في بولوني بيلانكور يوم الخميس 20 فبراير. ووفق ما أوردته صحيفة ماركا الإسبانية، فإن أشرف حكيمي قد نفى كل الاتهامات المنسوبة إليه، معتبرا الأمر مجرد أخبار زائفة لا غير. وقالت صحيفة لو باريزيان الفرنسية مساء الاثنين إن النجم الدولي المغربي أشرف حكيمي لاعب باريس سان جيرمان متهم في قضية اغتصاب فتاة تبلغ 23 سنة. وأشارت الصحيفة إلى أن السلطات الفرنسية تحقق مع الدولي المغربي أشرف حكيمي الظهير الأيمن لباريس سان جيرمان بعد أن زعمت شابة أنها تعرضت للاغتصاب من قبل اللاعب نهاية الأسبوع الماضي. وحسب التقارير التي نشرته لو باريزيان عبر موقعها الإلكتروني، فإن شابة ذهبت إلى مركز الشرطة يوم الأحد تقول إنها تعرضت للاغتصاب من قبل لاعب باريس سان جيرمان، إلا أنها لا ترغب في تقديم شكوى بل الكشف عن اغتصابها من قبل حكيمي قبل أن يقرر مكتب المدعي العام تبني القضية. وقال المصدر ذاته إن حكيمي تعرف على الشابة عبر تطبيق التواصل الاجتماعي انستغرام في 16 يناير الماضي. ويوم السبت الموافق 25 فبراير ذهبت الشابة إلى منزل اللاعب في الليل على متن سيارة أوبر التي طلبها لها حكيمي. ووصل التقرير خرجت الأمور عن السيطرة في منزل حكيمي 24 عام حسب كلمات الشابة، إذ تزعم أنه بدأت بتجريدها من ملابسها واعتدى عليها قبل أن تركله بقوة وتهرب من المنزل.